علاش هضرت انا عزتي؟ علاش؟ علاش هضرت انت كي نعس حرام عليك هضرت انا عزتي؟ خليها علاش هضرت انا عزتي؟ حرام عليك صافي حرام عليك هضرت انا عزتي؟ علاش ربيبة حبيبة علاش؟ علاش كنتي غتغلطي ليا وتخلي ثلاثة دولار في الدار بالجوع؟ علاش؟ علاش شكيتي ليا الواكيل وقلتي انا ديت لك عصابة ربي؟ علاش ربيبة انا تقبلت حب الزهير؟ وتقبلت حبس بنين وتقبلت حبس تمريم واخا مظلومة وضربت الشرفة ولاني حبسي حرقتيني امي انتي شوطتيني ربيبة كفنتيني ربيبة كنت على الطويل قال لي الوكيل لا تمشي من الحبس ضربتي امك والله امي انت حرام عليك امي قسم بالله عندك عذاب نهار الوحدة عندك شهر الزور امي وانتي عند اسبريس كتقولي لها علمها ما كانتش يا راجل ها يا راجل ها ولدها دخلوا للفيديو يا كتقولي عند اسبريس وتبعوا منو عطاتني كبوت كنوصلوا لامي بالفيديو مازال اكتشفوا كل صحاباتي اللي عندهم القنوات تاعي ولي الفلوس كنعطيها لامي وانتي تديها ولي صرفتي الكادو كنعطيه لامي وتنتقدم لمالي وخدمتي وعرقي وتنطلع لامي ما عمر امي وقفت امي عاطياني فيديوهات كترضي عليا كتقول لهم هذه هي اللي كتفكرني